بين إحساس الحزن لحظة ما يجي الخبر وزهوة الفخر اللي بتتحول زغاريد بعد الرضا بالمكتوب، بيعيش الشهيد ويملأ مكانه في القلوب قبل الشوارع والبيوت. ورا كل باب من بيوتنا ألف حكاية وحكاية بتروي سيرة ملهاش لا بداية ولا نهاية. سيرة موصولة من شهيد لشهيد، وشوش طيبة وهدف واحد. والشهيد ضحى علشان يطهر تراب البلد من كل حاقد وكاره للبلد. كل اللي راحوا من الشهداء دول كانوا عارفين قيمة تراب البلد كويس قوي، عشان كده اختاروا يضحوا بنفسهم عشان. تراب الأرض اللي كل شبر فيها هو الهدف والغاية. الخبر لما جاني اتوجعت، وفي نفس الوقت فرحت لما لقيت مصر كلها تحتفل بيه. بطول مصر وعرضها خريطة ملهاش حدود في شوارعنا وحوارينا، من أسوان لإسكندرية هتلاقي في كل مدينة وفي كل قرية فيها شهيد. امشي في كل الحواري وامشي في كل مكان هتلاقي المدارس والمنشآت كلها متزينة باسم شهيد. الله يرحم كل الشهداء. في بيوتنا الطيبة أسماء كتير متسطرة بالنور، في دفتر وطن لا بينسى اللي وفى ولا اللي ضحى عشان يطرح في أرضه الخير. بيتنا فيه أكتر من شهيد وشهداء مصر ضحوا بأرواحهم عشان إحنا نفضل في أمان. الناس دول كانوا بيقوموا بدورهم، كل واحد فينا بيخدم مصر بطريقته، ودور احنا مستمر بسبب الناس دي. يوم ورا يوم بتتسجل اسامي، كل يوم بنسمع على شهيد بس مصر اللي هي الباقيه، وبنعيش قصصهم وحكاياتهم. عايز تسمع حكايات ناس استشهدت، تعال اقعد مع الناس الكبيره واسمع رواياتهم عن 67 و73. كل يوم شهيد بيروح عشان الوطن يفضل متماسك. أي خطوة بنعملها لقدام هما بيكونوا السبب فيها، أي خطوة أي إنجاز أي حاجة حلوة هما برضك بيكونوا السبب فيها. صحابنا قرايبنا وناس طيبين وناس شقيانين، وفلاح فات زرعته عشان يحافظ على الوطن، على شرفه وعرضه وعزوته. الفلاحين هم اللي عارفين قيمة الأرض دي، لولا الشهيد ما كانش التراب ده فضل مصر. كوباية الشاي الحلوة اللي احنا بنشربها دلوقتي ديت، والعيشة اللي احنا عايشينها ديت، ترجع لشهداء مصر. الناس دول اللي عارفين قيمة الوطن بجد وضحوا بروحهم عشاننا عشان احنا نعيش. أسماء ياما غنينا لمشاورهم وقصص بطولاتهم، لكن مهما اتقالت الحكايات ومهما اتغنت قصايد واتكتبت روايات، الناس دول أكبر من أي كلام يتقال فيهم. ولو كان الكلام بحجم جبال، إذا كان حد بيقدم لنا خدمة أنا بقول أنا عاجز عن الشكر، فهقول للشهيد إيه؟ الشهيد حدوتة مصرية متقسمة حلقات، ألوف مؤلفة وأسماء كتير. هم اللي مدينا الأمل، الأمل في الحياة وبكرة اللي جاي. ناس ربنا اختارهم يثبتوا لنا إن في حياتنا حاجات تستاهل أي تضحية نقدمها. الشهداء مات عشان إحنا نعيش كلنا ونعيش في الأرض بسلام.
عشان كده هيفضل دايما رمز لنحنيله باحترام وطاقة إيجابية بنتحرك بيها لقدام، نبني ونعمر بلادنا ونطرح في خطوينا أمل جديد ونرسم ملامح بكرة اللي جاي بكل وضوح. سلام.